السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في حلقة جديدة من أسطورة زلدا استيقاظ لينك. الحلقة اللي فاتت كملنا ال tour، donc presque مازلنا حلقتين وإلا ثلاثة maximum، كان فما حلقة ثالثة متاع les annexes نكملوها 100%. donc كملنا ال tour، نعاودو نشوفو ال tour اللي كملناه الحلقة اللي فاتت. déjà الخريطة كتشوفوا الخريطة الرابعة، مع ثم خريطة رابعة خاطر كسرنا العمود تحت، كسرنا الأعمدة تحت، ولات في ال partie الثانية. وخذينا ال bouclier numéro 2 اللي هو مش نجمو نعملو بيه ال niveau، مش نجمو نمشيو لل niveau الاخر لل temple اللي بعد هذا، خاطر ال temple بعد هذا ما نجمو نوصلولو الا ما يبدا عندنا bouclier numéro 2. نبداو على بركة الله كالعادة. الموقع تلاشارك نينجا، قناة اليوتيوب وال page فيسبوك و profil ي الشخصي على الفيسبوك. غير ما نقعدو مش هكا نجمو نهبطو هون، هبطنا غادي فيها. حاولوا نرجعوا كنا خير باش نهبطوا رايدين هكا. خاطر مازال عنا نعملو هوني. نمشيو نشوفو الصندوق ونمشيو. شفتوه الصندوق اللي كان معانا يطير؟ خذيه الراجل هذا، او ثم تصويرة باش ناخذوها. التصويرة هذه باش ناخذها هوني، هي تصويرة قبل الأخرانية، خاطر التصويرة الأخرانية ترى نحكي حكايتها شنو باش يصير فيها. خذينا التصويرة هذه. موجودة. مازال لنا carte cœur. اي fragment cœur مثلا. شفت شكون غاديكا؟ Au secours. زياد des monstres. معايا جهة تركب بوها مارين. جينا. Oh, cette fille a chanté en face du love ça va poisson. Le prochain instrument est dans le roc de la tortue. Animé. Ok. اللي هو من الجهة هذه normalement. كالعادة في كل زلدة في قمة الجبل فما الأحجار ديما طايح. déjà قعدت لنا partie هذيك ما زرناهاش، وثم partie هذي قبل ما نعملو ال temple الأخيراني بكل قبل ما ننهيو اللعبة. إن شاء الله الخريطة البقايع هذوما اللي مازالوا ما زرناهمش نحاولوا نزوروهم إن شاء الله في الخريطة. تو presque نعمل temple هذوما كلنا نكملوها الشي هذي منا. هذه نلقاو فيها coquillage، قبل ما تلمس les 20 coquillages هما تلقى فيها coquillage. حبيت نجربها كا. وهذا هو اللي باش يقاو باش يزيدنا في ال flèche. اخر خفاش، الخفاش الاول زدنا بيه القنابل، الخفاش الثاني زدنا بيه البودر، وهذا ان شاء الله باش يزيدنا quantité نتاع les flèches. زي مثلا ما نكلف حتى كلام ولا نو مش عاوز يقول لي ال flèche. ولا عنا 60. مش حاجة أخرى هون. لا هذه كي نهبطو نرجعو normalement نشوف الخريطة. اي كان نطيحو هوني. لا لا، ال zone اللي فوق الغابة. donc تويكا باش نستعملو يلزمنا نستعملو ال bouclier. شوفوا شنو يحب. هاك donne-lui la vie هاكا. donc مرة مادام خلي يعطيه الحياة، donc باش تستعمل الموسيقى بتاع الحياة اللي ترجع donc نحاولوا نعطيوها الحياة. normalement في الخريطة c'est قاعدة كان زوز بارتيات الفوق هذوكو. باهي niveau 8 roc de la tortue. باهي باش يكون صعيب شوية. صاروا الفلاشات. اللي هو يتسمى temple ناري خاطر نشوفو. ايوا هذه لا لازم نعملوها. فيسا فيسا فيسا. Normalement عندنا سلاح اخر باش نجمو ندويو عليه. لا مش obligatoire زعما نمشيو ناخذ هذيك وبعد نرجعو هوني اللوطة خير. إذا ما كانتش donc هذيا إذا نجيو هون غادي معروف. فيا ونعش. خلينا نكمل ساعة. هاي هذه ال partie اللي هنا. Comble le tout avec le rôle, le 7 et la solution. Ok. نهبط له تأخير. الكرسي هذا. الخريطة. OK donc هوني كملنا déjà باش نرجع. لازم نكملوها الكل. مش سهلة راهي. مش سهلة، مش سهلة بالكل. واك واك واك، مش سهلة بالكل. تو presque كملنا على الجناب، قعدنا كلشي من الفوق. فيها مش على كرسيات هنا. شادية من الجنب دونك. كيفاش؟ اوكي هذه كنت خاطر نتذكر. نرجع من هون يا خير، نرجع. What? خلينا نشوفوها وبعد نرجع. باقي جاكك. كان نلاحظوا ثم فليشو. ثم flèche هوني. هذيك باش نخرجو معاك المرة باهي. كنز الفوق، كيفاش تطلع على الفوق؟ كيفاش باش نطلع على الفوق؟ هذه نخرجو كيما بكري مش تو. حاجة مهمة اللي هو آخر fragment cœur، لازم نعملو احتفال. لازم نعملو احتفال جيد. آخر carte cœur. هكا قبل كل شيء. هذا باش نعملوه تاخد téléporteur. برافو، ان شاء الله. طبعا نجم نوصلو بالسهل اي منطقة نحب عليها، نكتيفيوها بركة. Utiliser l'arc sur une statue. Ok. L'arc. شوفوا شنو هون، شو فما. باقي ما ثم شيء هون، ما نجموش نعملو شيء. Oui. Obligé. هكا. Obligé. ثم interrupteur يلزمنا. ثم interrupteur لازم نضربوه. ثم interrupteur لازم نضربوه، لازم نلقاوه في فلت هذاك، معرفش علاش فلتو. لا هذه لا. كيف كيف الزوز منجمش نمشيلهم. يضري في البقعة هذيك غاديك اللي ما ثمش فيها شيء. شنو تنقول لكم؟ حقا انتقلنا منها طول حتى انا ما فهمني. هذه اللي مش نجمو نحلو بها. المفتاح هذه كملناها البارتي هذيا. لازم نكونوا حذرين هوني عشان نجم هكا. المفتاح اللي قعد لنا هذاك. ما نمشيش donc مازلنا نكملوا هذه كلها. مش عارف. عددنا هذه. شكون دور هكا؟ ما دورتيش ولا ما دورت. يا ما فهمتش شنو. بالك. اوه هذه تعطي فيسا. Ay. اوف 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 عليك. عاد عاد. والله نمشي فيها normal. Oui, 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 oui. Crise boss. أخيرا. لازم نكونو ذكيين شوية. ايواش كاو ال boss هوني، ال boss نحضر رواحنا. Normalement هذا cœur كلهم كملناهم. 3 7 14 قلب. اخر هو الطنبور، طنبور ديماري. Donc الحلقة الجاية ان شاء الله تكون الحلقة الأخيرة ان شاء الله. الحلقة الجاية إن شاء الله باش تكون الحلقة الأخيرة. تو نمشيو لدارنا نبرمج شوية ذكريات، برشا ذكريات في البقعة هذيا صراحة. كالعادة إن شاء الله فما زوز بدوات زادا على ال Game Boy Color باش نحاولو نلعبوهم إن شاء الله. احنا هذه لعبناها حتى ثم نسخة مش تخرج على Switch، حبينا نلعبوها هوني على ال Game Boy، مش كي تجي نسخة على Switch نحاولو نلعبوها إن شاء الله. خليكم تو لكم اللقاء، زورونا إن شاء الله على الموقع تونيزيا شير وعلى قناة اليوتيوب. خليكم ونقول لكم اللقاء، تشاو. الحلقة الجاية الحلقة الأخيرة إن شاء الله. Bye.